تقدم لكم أوديو تاب ملخص كتاب لا يمكن إيذائي لديفيد غوغنز. مقدمة: لم تكن الطفولة تعني لغوغنز اللهو واللعب مع الأطفال في الخارج. كانت طفولته عبارة عن صدمات متتالية بسبب أب مسيء عنيف وحياة فقر. من هنا يمكن التنبؤ بحياة يملأها الفقر والكآبة. لكن العكس هو ما حصل. لقد تحدى غوغنز كل الصعوبات من خلال الانضباط الذاتي، الصلابة الذهنية والعمل الشاق. تغلب على كونه شاباً بديناً مكتئباً بدون مستقبل، فبإلزام نفسه بإنقاص وزنه وبتحسين درجاته العلمية أصبح غوغنز أيقونة في جيش الولايات المتحدة، وكذلك صار من الأوائل على العالم في رياضات التحمل. في كتابه لا يمكن إيذائي يشاطرنا غوغنز قصته المذهلة، ويرسم لنا مساراً يمكن لأي كان أن يتبعه ليتخلص من مخاوفه وشكوكه ويدفع حدوده إلى أقصاها حتى يعيش الحياة التي يريدها. الفصل الأول: طفولة قاسية ومراهقة صعبة. لم ينعم غوغنز بالطفولة المثالية بين لعب مع أقرانه وحنان أسرته، على العكس، بل كان يعيش حياة عبودية تحت أبيه المسيء العنيف، الذي كان يجبر كامل العائلة على العمل في حلبة التزلج التي كان يملكها. وطبعاً لم يكن غوغنز استثناءً، ففي عمر 6 عمل في العناية بأحذية التزلج، وبعد انتهائه من عمله كان ينام يومياً عند منتصف الليل في المكتب في حلبة التزلج. كان بالكاد ينام بسبب ضجة المتزلجين والموسيقى الصاخبة، وكان غالباً ما ينام في الصف بالمدرسة بسبب ذلك. هل هذا كل شيء؟ لا، كان غوغنز يتعرض للعنف والضرب من طرف والده بصفة متكررة ومستمرة. كذلك كان شاهداً على تعرض أمه للعنف الجسدي والنفسي، وإذا ما تدخل ليدافع عنها ينال هو أيضاً نصيبه من الضرب والتعنيف. في سن 8 هربت أمه وهو معها إلى أنديانا حتى يبدأ حياة جديدة معا، ولكن بعد مدة قصيرة اكتشف أنهما انتقلا إلى أحد أكثر الأماكن عنصرية في أمريكا. كان الفتى أسود البشرة الوحيد في المدينة، وبسرعة أصبح هدفاً للسخرية والكراهية العنصرية. كان يسمع الشتائم البذيئة والقاسية، وكان حتى أحياناً يهدد بالأسلحة، ولم يبدو أن حياته تتحسن بأي طريقة. وبسبب كل ما عاناه بدأ غوغنز يعاني من التلعثم العصبي ومن تساقط الشعر وتغير لون البشرة، ولم يفهم غوغنز سبب هذه الأعراض. في مراهقته أدرك أنه يعاني خطباً ما، وهو ما يمكن أن نسميها القلق السام، وهي حالة تصيب من تعرضوا في طفولتهم للعنف والإساءة، مما يؤدي إلى تغيير كيمياء الدماغ. ومن بين نتائج كثيرة لهذا التغيير يمكن أن يؤدي كذلك إلى احتمال فقدان الذاكرة وإلى صعوبة في التعلم والاحتفاظ بالمعلومات. بسبب حالته وضع غوغنز في قسم خاص بذوي الاحتياجات الخاصة في مرحلة الدراسة المتوسطة، وكان في سنوات مراهقته بالكاد يستطيع القراءة. الفصل الثاني: مرآة المساءلة. في الثانوية بدأ غوغنز يكون حلماً خاصاً به: الالتحاق بالقوات الجوية الأمريكية. كان ذلك بعد الالتقاء بأحد أفراد تلك القوات، لكن الأمر لم يعدو على أن يكون مجرد حلم في تلك المرحلة. كان يشعر أن تحقيق ذلك بعيد، لأن الالتحاق بالقوات الجوية يتطلب مواهباً ومستوى تعليمي معيناً، وهو ما كان يظن أنه مفتقر إليه. كان مجرد النجاح في اختبار القبول للقوات المسلحة يعني أنه على غوغنز أن يعيد تعلم كل ما قد تعلمه في ال10 سنوات الأخيرة. في أحد الأيام نظر غوغنز إلى مرآة في بيته نظرة مطولة، وكره نفسه والحالة التي وصل إليها. أراد أن يتغير، فقرر البدء بمظهره. حلق رأسه، ثم جدد خزانة ملابسه، ثم أتى بقصاصات ورقية وكتب على كل واحدة منها ما يتوجب عليه فعله حتى يجتاز اختبار القوات المسلحة بنجاح. بدأ ملاحظاته بعناصر صغيرة يمكن تحقيقها بسهولة، مثل نظف غرفتك كل يوم، ثم تدرج في صعوبة المهام في ملاحظاته الورقية، مثل جري عدد معين من الأميال في هذا الأسبوع.
هذا ما سماه جوجنز مرآة المساءلة. مرآة المساءلة هذه قلبت حياة جوجنز كلية. كان بداية كل يوم يمارس طقوس الوقوف أمام المرآة من أجل تذكير نفسه بما عليه إنجازه اليوم من أجل مهمته وهدفه. بدأ الدراسة والتدريب يومياً، ولم يدع أي وقت يضيع دون أن يستثمره لبلوغ أهدافه. مع أن جوجنز كان لديه العديد من العوامل المقيدة، إلا أنه أصبح يؤمن أنه يمكنه تغيير مستقبله. وفي النهاية استطاع اجتياز اختبار القوات الجوية، وكان في طريقه للالتحاق بها. ولكن ليكمل تدريباته من أجل دخول القوات المسلحة، كان عليه اجتياز اختبار كان هو من بين الأصعب في حياته: السباحة. كان لدى جوجنز خوف كبير من الماء يمكن أن يصل إلى درجة الرهاب، فعند بدئه تدريباته العسكرية أصابه الخوف بالشلل من أن يفشل في اختبارات السباحة. وبعد مدة قصيرة كشف فحص طبي روتيني أن جوجنز يعاني من فقر الدم المنجلي، وكان هذا عذراً جيداً له لمغادرة القوات المسلحة. الفصل الثالث: تغيير حياته بالكامل. بعد أن ترك جوجنز القوات المسلحة، أصبح الآن يعمل كمبيد ضد الصراصير، ويزن حوالي 300 باوند. في أحد أيام العمل الصعبة في محاربة الصراصير، بدأ يسأل نفسه كيف انتهى به المطاف على هذه الحال. في ذلك اليوم شاهد جوجنز وثائقياً حول وحدات عسكرية للبحرية الأمريكية تسمى النيفي سيلز، وهي أحدى أقوى الوحدات في العالم، مع أصعب التدريبات والاختبارات البدنية والذهنية. وللالتحاق بها على المرء أن يكون من بين الأفضل. اندهش جوجنز بالصلابة الذهنية والقدرة على الاستمرار التي يتمتع بها أفراد النيفي سيلز. وقبل حتى أن ينتهي الوثائقي، قرر أن يلتحق بهذه الوحدات وبدأ في إجراء المكالمات. بعد وقت قصير أدرك أنه بدين جداً ليلتحق بهم، لكن البرنامج التدريبي سوف يغلق أبواب القبول فقط في 90 يوماً. كان على جوجنز أن يخسر 107 باوندات في أقل من 90 يوماً إذا أراد فرصة ليصبح فرداً من النيفي سيلز، وهذا يعني أنه عليه خسارة أكثر من باوند واحد كل يوم في 90 يوماً التالية. نفذ جوجنز نظاماً صارماً للياقة البدنية. كان يستيقظ كل يوم على 4:00 صباحاً، ويتدرب لمدة 2 ساعات على الدراجة، ثم يتدرب في أقرب حوض للسباحة لمدة 2 ساعات كذلك، ثم يذهب للصالة الرياضية ليقوم بتدريب قاس للعضلات. تدريباته لم تنتهي بعد، فهو ينفق ما تبقى من يومه على تمرين الدراجة قبل وبعد العشاء. صنع جوجنز وقتها نظام مرآة مساءلة جديداً ليحارب شكوكه وأفكاره السلبية القائلة بأنه لا يستطيع فعل ذلك. نجح جوجنز. نعم، لقد فعلها. وصل إلى الوزن المطلوب والتحق بالبرنامج التدريبي للنيفي سيلز، ومدته 6 أشهر، والذي يهدف إلى اختيار 30 فقط من بين 120 مرشحاً الذين قُبلوا لدخول البرنامج التدريبي. الأسبوع الثالث من البرنامج هو الأقصى والأصعب، ولهذا سمي بأسبوع الجحيم. خلاله يتعرض المترشحون لأقصى أنواع التدريبات والاختبارات على الشاطئ وفي البحر، والتي يمكن أن تصل إلى حد تهديد حياتهم. في هذا الأسبوع طور جوجنز مفهوم العقل المدرع. لقد فشل مرتين في تجاوز أسبوع الجحيم، ولم يتبقى له إلا محاولة واحدة. حينها أدرك أنه عليه أن يخترق عقول المدربين الذين يقفون في طريقه. كان التحدي الأصعب خلال كل الأسبوع هو رفع قارب فوق رؤوس المترشحين للسير به عبر الشاطئ. خلال ذلك التحدي كان جوجنز يشجع رفاقه في الفريق ويصر عليهم للاستمرار. هم بدورهم بدأوا يرددون عباراته ويصرخون ويصرون ليوضحوا للمدربين أنهم لن يستسلموا. أراد جوجنز بهذا أن يوضح للمدربين أنه ورفاقه لن يحبطوا، وأن محاولاتهم وهجماتهم لن تجدي معهم نفعا. الفصل الرابع: قاعدة 40%. حقق جوجنز هدفه الرئيسي وأصبح فرداً من النيفي سيلز. هناك ظهرت مشكلة أخرى. وجد نفسه يتوق لنوع التحدي الذي واجهه في أسبوع الجحيم.
كيف له أن يجد تحدياً ليدفع ويحفز نفسه؟ في عام 2005 وجد غوغنز الإجابة، فمن خلال المنافسة في سباقات العدو الماراثونية المعروفة بالألترا رانينج، من خلالها يمكن له أن يتحدى نفسه وإمكاناته. إذا كان عليك أن تستيقظ غداً صباحاً وتعدو لمسافة 100 ميل، فهل ستفعل ذلك؟ أنا أقول أننا لا نستطيع، بل هو أمر مستحيل. غوغنز على العكس كان يعلم أن عقله فقط هو الذي يوقفه. قرر الاشتراك في سباق بادواتر 135، وهو أصعب سباق عدو في العالم. كان اشتراكه بدافع خيري من أجل عائلات رفاقه في البحرية الذين قضوا، وبطبيعة الحال كان عليه التأهل أولاً لدخول السباق بعد اجتياز سباق 100 ميل في يوم واحد بسان دييغو. عند اشتراكه في السباق التأهيلي وفي الميل 70 لم يعد يشعر غوغنز أنه بخير، فقد السيطرة على المثانة وحركة الأمعاء بسبب الإرهاق الشديد. بدأ يعاني من ضعف الرؤية، وكان يركض بعضب مكسورة في رجله. أي شخص عادي كان ليتوقف قبل فترة طويلة قبل وصوله لهذه المرحلة، لكن غوغنز ليس شخصاً عادياً. لشرح كيف استطاع أن يدفع نفسه لإكمال سباق 100 ميل، تخيل فقط الشعور بعد تمرين بدني شاق بأنك لا تستطيع بذل المزيد. حسناً، حسب غوغنز لديك القدرة على بذل 60% أخرى، وهو يطلق على هذا قاعدة 40%. وحسب هذه القاعدة فإن الشخص يستسلم بعد بذل 40 فقط من الجهد ومن إمكاناته. مثلاً، إذا كنت تعتقد أنك تستطيع الجري فقط 4 أميال، فإن قدراتك الحقيقية تقترب من 10 أميال. لذا فعندما تشعر أنك فعلت كل ما تستطيع، عند هذه النقطة استمر ولا تتوقف. فعندما تتخطى هذه النقطة سوف تنمو وتتطور وتحطم الحدود التي تقيدك وتبقيك حيث أنت. في النهاية أنهى غوغنز سباقه في 19 ساعة فقط، وجرى ميلاً إضافياً. هذا أهله لنسخة 2006 من سباق البادوتر. قام غوغنز بالتدرب والاستعداد جيداً لهذا السباق، حيث تدرب في ظروف تشبه ظروف يوم السباق. حصل على المركز الخامس في النهاية، وتمكن من إنهاء السباق في 30 ساعة. بفضل قاعدة 40%، كان غوغنز قادراً على تحدي نفسه وتجاوز حدوده وإنجاز شيء مذهل أقرب للمستحيل. الفصل الخامس: الغير مألوف ضد غير المألوف. بعد سباق بادواتر 135 اشترك غوغنز في عدة سباقات بمعدل أكثر من سباق شهرياً ولعدة أشهر متتالية، لكن كانت مفاجأة بانتظاره، فقد أجبر على ترك حبه للمنافسة في السباقات للأبد. ففي أحد السباقات أحس بخطب في قلبه ونقل إثرها إلى المستشفى، وهناك كانت المفاجأة، فقد اكتشف أن قلب غوغنز به ثقب كان هناك طوال الوقت. هي حالة صعبة تتسبب في نقص الأكسجين في الجسم، وقد تؤدي إلى موت فجائي، وإذا كان الشخص غواصاً منتظماً فإن المخاطر تتزايد. في ال10 سنين الأخيرة كان غوغنز من أفراد النيفي سيلز، وهو ما يعني أنه عرض جسده للمستحيل أثناء التدريبات، وبالطبع كان الغوص شيئاً أساسياً من ذلك. بأعجوبة لم يقتله مرضه. من الأكيد أن الحياة سوف ترمي في وجوهنا أموراً نكرهها، وسنمر بأوقات ينهار فيها كل شيء أو يكاد، لكن استجابتنا لكل ذلك هي ما يهم وهي ما يصنع الفرق. بهذه الذهنية أصبح غوغنز واحداً من بين 36 فقط أمريكياً من أصل إفريقي في وحدة النيفي سيلز، والأمريكية الوحيدة من أصل إفريقي في نخبة سباقات الأولترا رانر. وعلى حد تعبيره أصبح غير المألوف ضد غير المألوف. وبتعبير آخر، قد وضع غوغنز نفسه على قمة 1% من بين الأفضل، وأصبح واحداً من القلائل المتفردين. لكن مع انتهاء مسيرته الرياضية في السباقات الطويلة، كيف سيدفع نفسه لتجاوز حدوده؟ بمجرد علم قوات البحرية الأمريكية بنجاحاته الرياضية حولته إلى واحد من كبار المجندين لديها. كان عمله يتركز في جعل النيفي سيلز بيئة أكثر جذباً للشباب السود، وبالطبع قابل غوغنز المهمة بفخر، وبدأ يركز على تطوير نفسه في التجنيد والخطابة.
لكن كانت هناك دائما تلك المشكلة: هو بحاجة إلى المزيد. كيف يستطيع دفع نفسه ليصير في قمة الأداء من جديد؟ بالطبع هو لم يعد يستطيع المنافسة في العدو الماراثوني بقلبه المثقوب. عرف جوجنز أن الرقم القياسي العالمي في تمرين البولابس هو 2021 مرة في 24 ساعة. بعد محاولتين فاشلتين استطاع تحطيم الرقم القياسي العالمي في 20 من يناير 2013. إذن كيف تصبح غير مألوف ضد غير المألوف؟ ما هو هدفك وما الذي يميزك عن البقية؟ كن متفرداً وكن من بين الأفضل. الفصل السادس: قوة عقولنا. تحدى جوجنز كل العقبات. حسابياً كان محكوماً عليه بحياة من الكآبة والعنف والفشل، فالكثير ممن عاش طفولة ومراهقة تشبه ما مر به جوجنز أو حتى أقل أصبحوا مدمنين أو مجرمين أو مرضى نفسيين أو كل ذلك. إذن كيف تمكن جوجنز من فعلها؟ سيقول لكم أن قراراته اليومية هي التي سمحت له بالتغلب على العقبات وجعلته يعيش حياة ناجحة رغم أنه لم يكن يملك في بداية حياته أي ميزة تعينه على ذلك. كيف يمكن إطلاق إمكاناتك الحقيقية؟ ليس هناك سر للنجاح. ببساطة عليك العمل بجد واجتهاد وأن تمتلك التزاماً تاماً على تحقيق أهدافك. في مرحلة ما كان جوجنز بالكاد يستطيع القراءة، وكان يعمل في محاربة الصراصير، وكان يزن 300 باوند. بعد ذلك خسر الوزن، درس باجتهاد ليدخل برنامج تدريب البحرية. فعل ذلك ببساطة من خلال الاستيقاظ صباحاً وإنجاز ما عليه إنجازه. أغلبنا تقريباً بارعون في إيجاد الأعذار، لكن مشاكل الحياة اليومية جزء من الحياة وليست عذراً لعدم فعل شيء. إذا أردت أن تنجز شيئاً ما، عليك أن تستغل الصباح الباكر إلى أقصى درجة. اليوم النموذجي لجوجنز يبدأ على الساعة 4 صباحاً، ثم يقوم بالعدو لمسافة 6 إلى 10 أميال، ثم يعود للبيت، يستحم ويفطر، يجهز نفسه للعمل، ثم يقود دراجته الهوائية مسافة 25 ميلاً إلى العمل ليصل إلى مكتبه على الساعة 7:30. خلال فترة استراحة الغداء يقوم بحصة كاملة في الجيم أو يجري مسافة 6 أميال على الشاطئ، ثم بعد العمل يقود دراجته عائداً للبيت مسافة 25 ميلاً أخرى. على الساعة 7 مساء يكون جوجنز قاد دراجته مسافة 50 ميلاً على الأقل، وجرى على الأقل 10 أميال، وأنهى دوام 9 إلى 5 اليومي. كل واحد لديه 24 ساعة في اليوم، والأمر متروك لك لاستعمالها بحكمة. ستجد أنك ما إن تمتلك صباحك حتى تزيد احتمالية بلوغ أهدافك، وما إن تبلغ هدفاً ما فعليك ألا تتوقف هناك، بل عليك أن تتطلع للإنجاز التالي. بدفع حدودك وتطلعك للإنجاز التالي، فأنت لا تصل فقط إلى أهدافك، ولكنك ستجد السلام والسعادة. استمعتم إلى ملخص كتاب لا يمكن إيذائي لديفيد جوجنز. قرأه عليكم سعيد ولد محمد.